شعيرة التطبير هذه الشعيرة التي دافع عنها كثير من مراجع الشيعة المعاصرين كالروحاني وصادق الشيرازي وكغيرهم وبشير النجفي وغيرهم الكثير والكثير من مراجع ووكلاء ومعممين ورواديد، حتى العوام الكثير يدافعون عن شعيرة التطبير. وسنثبت لكم في هذه الحلقة أن شعيرة التطبير شعيرة نصرانية أخذها الشيعة من النصارى. سنرى الآن فيديو لنصارى الفلبين وهم يخفون وجوههم ويقومون بالتطبير في شوارع وطرقات الفلبين، وهم يزعمون بهذا أنهم يتذكرون مصاب وآلام المسيح على الصليب، لأنهم يزعمون أن المسيح صلب عياذا بالله، ويقومون بهذا التطبير. وسنرى الشيعة ووكلاء الشيعة ومراجع الشيعة يفعلون مثل هذه الشعيرة. شاهدوا ماذا يفعل نصارى الفلبين. هؤلاء ليسوا مسلمين شيعة، بل مسيحيون كاثوليك من مدينة مابالاكا في شمال الفلبين، يجلدون ظهورهم بسياط الخيزران ويسيرون حافي القدمين لساعات تحت قائض الحرارة وسط حشود. يقول النصارى أنهم يسيلون هذه الدماء حزنا على المسيح. سنرى نفس الشعيرة بتغطية الوجه بالتطبير هكذا من الشيعة، ويزعمون أنهم يتذكرون بهذا آلام الحسين، فيفعلون هذا حزنا على الحسين كما قال إخوانهم النصارى من قبل. الله الله فات عباس وتعنقل قصد يم المشرع الفرات بإيده شاله من جذوره. زعم النصارى أن هذه الشعيرة حزنا على المسيح، وزعم الشيعة أن هذه الشعيرة حزنا على الحسين، ونفس الحركات التي تفعل هناك تفعل هنا من قبل هؤلاء الشيعة. صدق كمال الحيدري حينما قال أن هذه الديانة خليط من اليهودية والمجوسية والنصرانية، شعائر حسينية أم وساوس شيطانية.